لليري يا من، لليري يا من، لليري ترارارا. بي أختي تناديلي ولا تغني؟ والجه راني لقيت هذا آخر النهار نهبط زبدة، ما عادش فيا مخ، نحب قهيوة عربي ونمد سفيقاتي. كيفاش تكرم يا أما نتيجة الهوني؟ راني في بيت القاعد مش عارف لك وين. والجاه باش نقول لك كلمة مش من قاع الخابية كاها، والجاه من قاع الخابية. هاي فينك خليتني ريقي شايح. اي لله هاني جيتك تراه قل. شه شه شمشم ريحة الحوايج باللفتانين تدي العقل يا ديني يا اخي. تلفوا في الفراش وتخبيوه من غير ما ترميو فيهم كعبة الفتانين. كب سعد العار كان هذا كدا. يا منا كلم سيدي قل له يجيب لنا شاشة لفتانين. حب نظف طريق انا وماك تعرف عاد، حب ريحة الدار تبدا فاوحة وانا الحق موت عليها ريحة اللفتانين. تعرف يا منا الغلبة قالك نساء توا يتشفعوا، قالك اوه ريحة لفتانين في الجلاس، اوه ريحة لفتانين في الحوايج، خيت مش حلو. جاه ريق بارد وتزعبين تاع اخر الزمان. تيانا حتى وجهك كعبتين تحت المخدة فوح بيهم الفرش، ريحو ريحته تدي العقل. يفهموش زايد بالجاه وهو البرق اذن وحنا قد شبحنا كاتنا.